اي programme كيما كان، les chaînes de caractères هما واحد الحاجة اللي مهمة بزاف. بغيتي تدخل سميه غادي خصك chaîne de caractères، بغيتي تدخل جملة حتى هي غادي خصك chaîne de caractères. اي information كيما كانش من غير الارقام غادي خصك ضروري تستوكيها وسط واحد la chaîne de caractères. So اليوم غادي نفهمك شنو هما strings في C، كيفاش كنديرو نصاوبو واحد la chaîne de caractères في C، ومن الفوق كيفاش نقدرو نبرينتيو ونسكانيو strings من عند واحد ال user. هادشي كله غادي ندير مع des exemples في كل étape باش تزيد تفهم مزيان. داكشي علاش الا كنتي ما ابونيش اش كتسنى مازال؟ هادو هما النوع ديال الفيديوهات اللي كنحط في la chaîne. دير subscribe باش ما تفوتك حتى شي حاجة ويبقاو يطلعوك الفيديوهات كثر بحال هكا. اول حاجة خصك تفهم شنو هما strings في C. Les langages programmation الاخرين string واحد type كيكون معطي لينا، ولكن في ال C هادشي ما كاينش. C واحد ال langage اللي نقدروا نقولوا bas niveau، ولا بمعنى اخر كيبغينا نتحكموا في ال programme ديالنا كثر. So بالنسبة ليه string ماشي type كيجي من عنده، string هو واحد الطابلو ديال les caractères. شنو هو caractère؟ Caractère تقدر تكون عدد ولا حرف ولا نجمه ولا slash، اي حاجة غير هي دايرينها بين جوج ديال single quotes. دابا عرفتي شنو هو ال caractère وفهمتي بلي chaîne caractères في C غير طابلو ديال les caractères. Donc شنو غادي دير؟ غادي تشد داكشي اللي فهمتيه من les tableaux ونشرحهم في الفيديو اللي فات. الا ما فهمتيش راه خليت لك ال lien ديالو في ال description. وغير بلاصة ما غادي تخدم ب les int ولا الاعداد غادي تقلبها وغتخدم ب les caractères. شوف معايا هاد ال programme هنايا عندنا واحد الطابلو اللي هو طابلو ديال les caractères، فيه خمسة ديال les caractères. من الفوق فيه واحد ال caractère spécial antislash zéro. هاد antislash zéro كيمثل امتى غادي تسالي string ديالنا في ال C. ما فهمتيهاش غادي نشرح لك اكثر. هنا عندنا في ال C ال compiler ولا اي fonction فاش كنعطيو واحد string ما كتعرفش امتى كتسالي، هي غا fonction وهو غا programme ماشي بنادم اللي كيفهم المعنى ديال الكلمة. Donc باش نحلو هاد المشكل زدنا واحد الحاجة سميتها null operator ولا opérateur nul. هاد l'opérateur nul اللي هو يا antislash zéro غادي يمكننا نقولوا لل C ولا ال programme ولا ال fonction بلي هنايا كتسالي string ديالنا. دابا فاش غادي يكون تيقرا في هاد string وغادي يوصل لهاد l'opérateur nul غادي يفهم بلي string كتسالي هنايا وغادي يحبس القراية. هكا غادي تكون فهمتي string في C ما هما غير طابلو ديال les caractères. في الاخر كنزيد واحد l'opérateur nul اللي غادي يخلينا نقولوا لل C بلي هنا كتسالي string ديالنا. من فوق ديك ال déclaration اللي وريت كاينين déclarations اخرين اللي سهل. مثلا هنايا كديكلاري طابلو ديال les caractères وكتعطيه الكلمة كاملة مجموعة بين double quotes، هو نيشان كيزيد null operator في الاخر. تقد ديكلاري طابلو وتعطيه ال size ديالو ودير عاوتاني نفس الحاجة، وتقد ديكلاري طابلو خاوي وتعمر له case ب case، حيت هو غا طابلو كتعمر كل case شنو هي ال caractère اللي فيها. ولكن في الاخر ما تنساش تزيد هاد null operator حيت ما درتيش ما غاتعرفش string امتى غادي تسالي. So دابا بعد ما فهمتي strings وكيفاش كيخدموا في C، بقينا غادي تفهم كيفاش تبرينتي string وكيفاش تسكانيها من عند ال user. هما جوج حوايج اللي ساهلين ماشي شي حاجة معقدين، غير تبع معايا. اول حاجة ال print، print بحال اي print اخرى ديال اي عدد، غير هي فديك ال pourcentage كنديرو pourcentage s. بغيتي تعقل عليها عقل على s string. Donc كدير string وكدير مورا pourcentage s وكتعطيه ال variable ديالك اللي تبرينتيها. Donc نرانيو هاد الكود وغادي نشوفو string كيفاش تبرينتيا. دابا بالنسبة لل scan، ال scan ديال strings كاين جوج ديال الطرق، وغادي نقول لك علاش كاين جوج ديال الطرق. اول طريقه تتكون scanf. هاد scanf كتعطيها بحال scanf الاخرين، حتى هي كتعطيها ال pourcentage s حيت pourcentage s تاع strings وكتعطيها ال variable. غير المشكل اللي تيطرا فيها هي انها كتخليك تسكاني غير كلمة واحدة. مثلا هنايا في هاد الكود ملي غادي رانيوه غنجيو لهنا la chaîne caractères غنكتبوا له مثلا HM وغندير espace ونكتبو كود. ملي غادي نبرينتيو في هاد السطر ديال printf غادي تشوف اللي كتطلع لنا غير HTM، donc ما كتستوكيش اي حاجة مور les espaces. باش نحلو هاد المشكل كاين واحد ال fonction اخرى ديال scan اللي هي هنايا سميتها get. هاد get كتخليك تسكاني الجملة كاملة، غير هي فيها واحد المشكل ديال ال sécurité اللي ما غاديش ندوي عليه اليوم في هاد الفيديو، ولكن هي حل مزيان الا كنتي باغي تصاوب شي programme اول مرة. ملي غادي رانيو الكود وغادي نبغيو دابا كما قبل ندخلو واحد الجملة، هنايا كنعطيك داك ال warning بان unsafe زعما فيها مشكل sécurité، ولكن ماشي مشكل دابايا. غادي نجربوها كيفاش الفرق بينه وبين scanf. الا درنا نفس الحاجة وعطينا HM code اللي غادي نديرو entrée، دابا غادي تلاحظ بلي اي حاجة مور داك l'espace حتى هي تستوكا في string ديالنا. غير هو واحد الحاجة اللي بقى ديما تعقل عليها، هنايا string ديالك بقى تعطيها taille ديال la chaîne اللي غتكون كاملة. Donc ديما بقى تخلي واحد la taille اللي كبيرة بحال 50 باش الا ال user ديالك دخل واحد الشيء اللي غادي كبيرة غادي تقد تستوكيها في string ديالك. دابا غادي تكون فهمتي strings في C كيما غادي تكون فهمتي ال manipulation ديالهم. ولكن الا بغيتي تزيد تفهم اكثر des fonctions اللي غادي ينفعوك في الخدمة ب strings تبع معايا. اول fonction عندنا هنايا هي strlen ولا string length. هاد string length من السمية ديالها شنو غادي دير؟ غادي ترجع لينا الطول ديال string ديالنا. مثلا هنايا عندنا variable string فيها 13 caractère hello world، دوك les caractères spéciaux. ملي غنديرو هاد print statement هنايا، غنديرو strlen وغنعطيوها ال variable ديالنا اللي هي string. هكا غادي تعطينا شحال الطول ديال هاد string. ملي غنرانيو غادي نلقاو بلي length of the source string is 13. تاني fonction عندنا هي strcpy، ولا بمعنى اخر string copy. من السمية ديالها حتى هي شنو كدير؟ كدير copy من واحد string لواحد string اخر. كنعطيوها جوج ديال strings، الاولى هي destination string اللي بغينا نعمروها من string الاخرى، وكنعطيوها ال source اللي هي string اللي عندنا الاصليه. هي شنو غدير؟ غادي تشد هاد ال source وتشدها وتكوبيها وسط هاد destination. مثلا بهاد المثال صاوبنا ال source اللي هي string فيها hello world وبغينا نكوبيوها في واحد string اللي خاوية destination. تقد تكون تفكر بلي نقدو نديرو a تساوي b كما كنديرو مع les int، ولكن هادشي ما كاينش في ال C. ال C كما قلنا string هي واحد الطابلو، ما نقدوش نديرو طابلو تيساوي طابلو باش نعمرو. donc خصنا واحد ال fonction اللي هي strcpy، كنعطيوها destination، كنعطيوها ال source، وهي كتكلف لينا وكدير لنا copy من ال source لل destination. ملي غادي نبرينتيو في الاخر غادي نلقاو بلي ال source وال destination عندهم la même valeur. هكا ال source هي hello world وال destination هي hello world. دابا هي اخر حاجة واخر fonction عندنا في هذا الفيديو، strcat ولا string concatenate. شنو غادي دير؟ السمية ديالها حتى هي باينه، كدير concaténation. غادي تشد واحد string الاولى وغادي تكونكاتينيها مع string اخر، ولا بمعنى اخر غادي تجمعهم بجوج. هنايا عندنا str واحد مكتوبة فيها hello، وعندنا موراها str جوج مكتوبة فيها virgule world. ملي غادي نخدمو strcat ونعطيوها str واحد موراها str جوج، هاد str واحد غادي تولي فيها hello زائد world. ملي غنديرو print باش نتاكدو غتلقى concatenated string using strcat تساوي hello world. اذا ولات عندنا string الاولى مع string الثانية مجموعين بجوج في string الاولى. وهكا ما غاديش تكون تعلمتي غير strings، غتكون تعلمتي حتى ثلاثة ديال les fonctions اللي غادي ينفعوك بزاف، وانا مأكد manipulation ديال string وفي les programmes الجايين ديالك الا كنتي غتخدم فيهم strings. دابا ما بقى لي ما نقول لك من غير تهلا، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.